بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا باسق يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا باسق يا رزاق يا فتاح يا كريم